المغربي نايف اكرد ما بقاش حامل راسو يلعب في هذه الفرقة لهذا السبب. نايف المعروف بالضحكه ديالو والتواضع ديالو، دري زوين باغي يطور من راسو، وهو من افضل لاعبي البطولة اللي خرجوا منها واحترفوا في اوروبا. ولد مدينة القنيطره اللي شق طريقه من الفتح الرباطي في الدوري المغربي حتى وصل للدوري الانجليزي. نايف اكرد كيلعب حاليا في فريق ويست هام يونايتد، خدا معاهم غير العام الفايت لقب المؤتمر الاوروبي وكان لاعب مؤثر معاهم. هذا العام بالضبط بعد اقصاء المنتخب المغربي، نايف اكرد في واحد الماتش ضد ارسنال خسروا ب6 ديال الاهداف، وكان نايف من اسوأ اللاعبين في ذاك الماتش. المدرب الاخوان ما بقاش كيلعبوا من ذاك النهار، وما بقاش نايف هو نايف. وكيبقى السؤال واش نايف غيكمل معاهم او غيمشي لفريق اخر. وبعض الاخبار الاخوان كتقول باللي بغاتو فرقه في السعودية.